بسم الله الرحمن الرحيم. لسه جايين طازه يعني من اجتماع وفى رئيس الجامعه والساده النواب ان هم جم عندنا في المعهد واجتمعوا معانا. طبعا كان في محاولات يعني من الناس المحترمين ان هم يجهضوا هذا اللقاء، ولا ده ما يجتمعش مع الاعضاء، يجتمع مع اعضاء مجلس المعهد فقط، ما يجتمعش مع الاعضاء العاديين. لكن الحمد لله في النهايه اجتمعوا معانا طبعا ناس محترمين. كنا موضوعين اجنده، برضه كان في محاولات الاجنده دي ما تتفتحش يبقى هو موضوع الاعلان بس، لكن احنا فتحنا اجنده موسعه لاساليب الاداره في الجامعه وفي المعهد، وان دي مؤسسات والمفروض تمشي بنظام مؤسسي. والجماعه بامانه يعني الحمد لله عرضوا رئيس الجامعه، يعني كان عنده سعه صدر وسمع كل الكلام وكل الانتقادات، وهو نفسه صعد الاجنده كلها. وبالنسبه للنتائج انا بتابع طبعا. بالنسبه للنتائج، اولا الاعلان هيعود تاني اتعملت لجنه ان شاء الله، هنتابع برضه اقول لكم اللجنه هيحصل فيها ايه من نائب رئيس الجامعه الدكتور علي عبد العزيز. وهو بالمناسبه بيتضايق قوي من الفيديوهات بتاعت اليوتيوب ديت، بس انا حبيت يعني اقول ان هو بيتضايق قوي من الفيديوهات دي، بس ان شاء الله هتتم برضه فيديوهاته وهتكمل باذن الله تعالى لحد ما ننتهي من الموضوع. الدكتور علي عبد العزيز والاثنين الوكلاء والعميد والرؤساء الاقسام الثلاثه هنشوف الدرجات اللي مطلوبه، هترجع تاني ان شاء الله باذن الله نرجعها للاقسام ونشوف ايه الدرجات المطلوبه وتوصيفاتها، وبكده هيتلغي الاعلان القديم. ويا رب التوفيق لكل مجتهد وللمتفوقين. اساليب الاداره اتفقنا انها تكون اساليب مؤسسيه، رغم ان طبعا الديكتاتوريه والعنصريه والناس اللي بيفهموا ان هو اللي فاكرين ان هم يعني اصحاب الاماكن، اللي يعين في منصب كانه صاحب الشركه دي او يعين في جامعه كانه صاحب الجامعه دي. لا يعني الحمد لله يعني الناس كانوا على مستوى المسؤوليه اللي هو رئيس الجامعه والنواب، وبتقدم بالشكر يعني لحد ما نشوف ان شاء الله باذن الله ربنا يتمها بخير، وباذن الله نبارك للي يتعينوا ويكونوا يستحقوا هذا التعيين.